بابا، انت مسجل مجموعة شكاوي، زين، نريد نعرف المعلومات اللي عندك. انت ايش قد صار لك بالتنظيم؟ شهرين بس. كاتب 45 شكوى بشهرين؟ اي اميري. يعني انت هالقد تحب التنظيم ومنتمي له؟ لا اميري، بس انا ما احب اشوف شغله غلط واسكت عليها. هم يقولون علي حاروقه، خليه يقولون، بس اهم شيء انا ما اسكت. يعني تفضل احكي لنا شنو اللي عندك. يعني اميري، منين ابدي لك؟ اول شيء ماكو التزام بالدوام. يا دوام؟ يعني انا داوم بالجبايه اميري. يعني وين؟ بيت المال؟ بيت المال. شنو اللي دا يصير عندكم بالدوام؟ توجيهات الخليفة شو تقول؟ انه المفخخ يجي الساعة 9 الصبح، 9:05 يستشهد وحده. يعني امير ماكو التزام بالتعليمات، احنا عندنا البيبسي حرام. جماعة يحطوه باستكان شاي على اساس هو يعني شاي، وين اكو واحد يشرب شاي وراه يتريع؟ بعد كاتب مجموعة اشخاص اسامي لهم. اميري ابو قتادة رئيس القسم مالتكم. اي. شنو جنسيته هذا؟ تونسي. شبيه؟ صارت عنده سيارتين ميله. هو وين كان يعني؟ هو كان بتونس، اجانا فلس ماكو بجيبه سيدي، الله وكيلك، كان يلعب بنادي الترجي التونسي؟ ايه. شو يلعب؟ يجيب طوبات، يقول لك والله ما عنده ولا درهم. زين، انت عندك يعني معلومات عن، انت كاتب واحدة من التقارير عن موضوع المواقع والعتاد والتفخيخ؟ كل شيء موجود ومسجل بالتاريخ، خلي يقولون عليه حاروقه، انا اقبل. هاي العملية الاخيرة، هاي مال ابو ديباجه الاندلسي خطيه. الله يرحمه، الله يرحمه. شلون ولد دره مال قذاره، كاتبين 4 كيلوات سيفور يتفخخ. زين. الولد شدوا له بس 3، حتى رجله اليسرى ما طقت. ليش؟ وهاي العبوات الحلوة والسيفور يلوقن الهجلد، بس كله ينباق وينباع. انت هنا كاتب تقرير على السوق الرقيق همينه؟ اي يا اميري، خلي يقولون عليه حاروقه. يعني احنا الشهر كله نتعب ونفخخ ونذبح، يعني يجي راس الشهر نريدن جارية بالتوادم، احنا راتبنا 800 وهي ب200، هاي الحكي هي مو مواصفات واحد على واحد. ليش الجارية المواصفات بيش؟ يعني انت تعرف احنا عندنا وارد اوروبي ووارد خليجي، هاي الخليجي تتسجل، هاي اللي تجي من قطر يعني؟ بالضبط. هاي تتسجل توصل ب 400. اراك يعني مولد اكل وشرب وتفخيخ. زين، اني لقيت لك حل ابني. شنو سيدي؟ انت المفروض يعني هسه نشيلك من هاي الضغوطات يعني. انت هسه داخل ضغوطات، راح نفخخك وندزك هسه. والطياره علي لو عليك؟ يا طيارة؟ دا تحسسني دازني باجازه لدبي، مو دا تفخخني. حبيبي انت هذا الحل الوحيد حتى تخلص من المشاكل. قوم قوم شد حزام، يلا. الله اكبر، الله اكبر. عليك عليك. بالجزء.